بما انه هي تاني حفلة لك بالسويد بالتعاون مع شركة Angel Production، والحفلتين ما شاء الله حققوا نجاح كتير كبير، شو رايك بالسويد وبالجمهور العربي الموجود بالسويد؟ في شيء مميز لاحظته؟ صراحة أميز شيء كان موجود بالسويد هو الجمهور. هلا قبل شوي كنت عم لهم هالبلد كلها باردة إلا هالجمهور اللي عم شوفه عم بنطنا على الأرض، بجنن. بنبسط بكل مرة بزور فيها السويد، وبكل مرة رح زور فيها السويد، لأنه فيها يعني هالناس اللي بيحبوني وهالجمهور الحلو يلي بحب أعطيهم من قلب قلبي. وكتر خير الله قدرنا نعمل حفلة حلوة والناس انبسطت فيها وطلعت مبسوطة، ويعني وهذا بالنهاية نحن موجودين كرمال نعمله. أكيد. مثل ما بتعرف أنت، السويد تحتل المرتبة الثالثة عالميا بتصدير الموسيقى، وفي كتير منتجين سويديين بالموسيقى على مستوى عالمي. نعم. بتفكر بيوم من الأيام تتعاون مع مؤلفين سويديين أو عالميين؟ أكيد، وأنا عارف موقع السويد قديش استراتيجي بخريطة العالم الموسيقية، وبعرف بعض الشخصيات الموسيقية المهمة بالسويد، وأكيد أنا بيهمني إنه يصير هي التعاونات، لأنه أنا عندي هدف بحياتي إني أقدر أعمل بعد موسيقي بموسيقتي العربية عالمي، إن كان عن طريق السويد أو عن طريق أمريكا أو عن طريق أوروبا ككل. فأكيد هذا هدف وحلم بالنسبة لإلي، إن شاء الله رح نقدر نحققه بيوم من الأيام. إن شاء الله. تمام، بما أنك اليوم لأول مرة بتغني أغنية بتهون على live على المسرح بالسويد، كيف كان شعورك؟ صراحة فكرة مميزة إنك تكون أول مرة عم غني غنيتي على مسرح بأوروبا قدام هالجمهور الحلو، وكتر خير الله هي غنية مسرحية بامتياز وطاقتها مسرحية، وفعلا كانت هالغنية مع الجمهور لها غير شعور مختلف كليا عن ما نسمعها على يوتيوب. أكيد. آخر سؤال، أي وحدة من أغانيك هي بتعبر عن قصة شخصية قوية أنت مريت فيها أو تجربة، أو فينا نقول غنية اللي بتشبهك أكثر شيء؟ كل أغاني لاني كاتبهم وملحنهم أنا، فهن بيمثلوني ومراية لإلي. ما بتذكر ولا غنية كتبتها عبثا أو ما بتمثلني، كلياتهم يعني. okay. الجمهور اللي بيحبك ودايما بينطرك، بينطر كل شيء جديد منك، شو بتحب توجه لهم رسالة، أو شو في شيء ممكن هن ما بيعرفوا عنك حابب تعبر عنه اليوم؟ والله أنا بحب أقول له إنه تحبوا الفرح والسعادة وانتموا لهنيك، وأنا جاي أنشر هذا الشيء بالموسيقى، ننبسط ونرقص ونفرح، لأنه نحن أكتر شيء بحاجة بالوطن العربي إنه نفرح.